برج المراقبة، كنترول، قطوف، قطوف، قطوف. هل تسمعني؟ نعم، نعم، يسمعك سوير الليل، يسمعك، أسمع روحي. لا بالله، طلعنا من الغابة. إذا هذا الكابتن قاعد يكلم برج المراقبة ويرد على نفسه. وما دام أنت يمي، أنا ما حد يعيشك. ليش؟ لأن كل الحيوانات خافوا منك. هذا القطار متى يشتغل؟ إذا كمل دراسته. ممكن سلاحك دقيقة بس؟